شوف، جيب لي كاع les catégories تاع العباد. نكره واحد sérieux، ثقيل، يهدر بالعقل، يدير نواظر هكا carré، mais dégradé، ما يديرش dégradé، يحف normal، les pattes هكا هكا، les pattes مش داك الكارو تاع ال R4 اللوراني هكذا، ويهدر تحسو روبو. كي يكون يهدر تحسو راه يقرا في ورقه. Normal راكم راكم bien انتيك، والله الحمد لله. معمر بالفيتامين غامل غامل يسعلك شغل غامل قاسح تسعل. شبيك يجي sérieux و sujet يحب يغالب، يحب يغلبك وخلاص. وتجي فيه واحد الريحه، اش ديك الريحة تاع، اش ديك الريحة تاع الطوموبيل؟ شكون يعرف الريحة تاع الطوموبيل؟ واحد الريحة bizarre دور القلب، مش فايحه بصح دور القلب. فهمني واش نقصد؟ انا دقيق في الريحة هذيك، تلقى فيهم الريحة هذه، ريحه الطوموبيل، l'autoroute، هذيك الريحة الغريبة هذيك تجي فيه، تجي في الفيستا. سبحان الله، يقلع الفيستا تجي فيه. والله واحد الريحة غريبة في l'autoroute، تجي واحد 3 ثواني وتروح، تعاود ترجع 3 ثواني تعاود تروح. والله حول ولا قوة إلا بالله. هكا وجهك هكا ما يعجبو والو، أقسم بالله ما يعجبو، وما عندوش صحابو، ويجي غير مرغوب من طرف النساء. جهنم تعيفو كي ترميها في، كي ترميه في جهنم تقول لك ديه هكا، ويموتوا على القمايج. هذا الجور قتالين تاع قمايج، يلبسوا القمايج ويمشي بالزربة. شوف 12 تلقاه يجري طير، الخطوة فيها متر، cartable cuir وموش قاري، حمار كارطة، يخلع، يحب يخلع، ثقيل ثقيل، ويسمع الغناء تاع سوريا، يحب شو حب يكون وحده. ملي كانت لاروش دير 100 دورو واحد ما كان صاحبه، ملي كانت بيتزا carrée دير 1000 فرنك واحد ما كان صاحبه. هذا هو الجور. بزاف في الجزائر هذا كاين، كي واحد 10% كاع هكا.